الحرب ما كانت خيارنا، صحيح؟ بس النزوح كان خيارنا. نحن قررنا نهرب من الحرب، من الخطر، لمكان آمن. نحن قررنا نحمي حالنا ويلي منحبهن، وجينا لهون لنحميهن من الموت، من الخوف، من الحرب. بس هون كمان الحماية واجبنا. احمي حالك، احمي حالك من استغلال. قول أو قولي لا، ما رح اشتغل بدون بدل أتعابي، رح احمي حالي. ما رح جوز بنتي لحل مشاكل مادية، رح احميها. ما رح اشتغل عند حدا يضربني، يهيني وما يدفع لي. رح احمي حالي، رح اتعلم، ومو بس هيك، رح بلغ. أنا كمان رح بلغ، رح بلغ، وأنا كمان رح بلغ. رح بلغ إذا صار معي حادثة استغلال.